ابوي انت، ابوي انت، ابوي. ابوي. ولك انت ابوي. حياتي انت ابوي. انت ربع كلهم. انت الفريج كله. انت بابا مالانا. سؤال واحد، حبي انت ليش ما تحبني كثر ما انا احبك؟ وشنو السبب؟ اكرهك لانك تلعين معي. والله العظيم. شوف هذا اولها، هذا هني، هذا اولها. ادري. اطلب منك طلب، ان شاء الله ما تردني. شنو؟ ابى اطلب منك طلب. تفضل. ابي سلف. كم؟ ما اقدر اقول يعني المبلغ. لا، انت قول، اذا اقدر علي اعطيك. 5. خمس شنو؟ كويتي. 5 دنانير؟ 5000. انا لو عندي 5 دنانير ما قلت لك تمسح، اعطني 5 دنانير بروح اشتري صروال. إيه. بس كافي. الحين نحط دقيقه. امسك، انا احط تحط pistachio شويه. متى؟ انطر انطر على انطر، تكفى. اي لانه بارد، يا سلام. كافي. على اخر هذا سحلب. بسكوت. هذا صار متوفر، يعني الى عندك الحليب مع ال pistachio والبسكوت والفستق يوصل لعندك، يعني احط لك مكانتهم. ابوي انت، ابوي، قط البيت. قطه خالي، تكفى، شنو تعبان؟ تروح طبيب؟ يلا قطه قطه، معلش، ها تكفى قطه. ابوي انت، حبيبي، قطني، يلا توكل.